انسيري لي طابلو في لوفيس في الوورد. كنمشيو فين؟ كنمشيو في لونغلي insertion. Dans l'onglet insertion, on a la possibilité d'insérer plusieurs choses. Maintenant, les tableaux. Les amener un groupe khas bien. Pour insérer un tableau, il suffit de cliquer sur le tableau qui a deux possibilités. Soit insérer un tableau dans l'emplacement, ou carrément insérer un tableau qui est en deuxième position. Essayons de faire l'insertion d'un tableau. Insérer un tableau. Qui a un menu, le menu qui est le menu. Le nombre de colonnes. Le nombre de lignes. On peut mémoriser la dimension pour les nouveaux tableaux, c'est-à-dire la dimension اللي غادي ندخلوها هنايا. اي المره الجايه ملي كنكريو ان نوفو طابلو غادي يكونوا بهاد لا ديمونسيون اللي غادي نغيرها. غادي نخليها نون كوشي. كيبقى لي انني نعمل اوكي. نومبر دو كولون عندي 5. نومبر دو لين عندي 2. جو بو شونجي هنايا كوم جو فو. J'ai fait le nombre de lignes 7. Ok. Donc j'ai 1, 2, 3, 4, 5 colonnes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lignes. Quand je clique à l'extérieur du tableau, le tableau ديالي كيصرا شي تغييرات عندنا في لوفيس. كي كنكليكي لداخل في الطابلو كيوقعوا داك شي تغييرات اخرين. التغيير الاول اللي غادي نلاحظوه هو هذا اللي هنا الفوق. كيتنضافوا في لي زونغلي كيتنضافوا زوج تاع لي زونغلي. الاولى هي كرياسيون والثانيه هي ديسبوزيسيون. وثاني تغيير كيوقع انني ملي كنكليكي على برا وكنجي غير فوق الطابلو بلا ما كنكليكي عليه كنلقى بلي ان زوج تاع لي بوطون هنايا ماشي دي بوطون زوج تاع لي فلاش لي بوطون لي فلاش كيظهروا اللي من التحت كتعمل لي ان ريديمونسيونمون تاع لو طابلو. صافي دير كيتمكنني انني نكبر او نصغر لو طابلو وهذه كتعطيني لا بوسيبيليتي انني نعمل ان ديبلاسمون تاع لو طابلو. كيمكن لي نحرك لو طابلو فين ما بغيت في لافاي ديالي. كنمشي على هاد لو بيتي بوطون هاد لو بيتي كارو جو كليك و جو مانتيان لو بوطون غوش تاع لا سوري و جو غليس سوا à gauche soit à droite. من هاد le mouvement je peux redimensionner le tableau ديالي. ملي كنمشي لهاد لا بتيت فلاش جو كليك و جو مانتيان لو بوطون je peux déplacer le tableau ديالي في لافاي. en cliquant à l'intérieur du tableau كنلقى بلي انا عندي هنايا création. l'onglet création هي كل ما كيتعلق بالشكل نتاع لو طابلو. و ديسبوزيسيون كل ما كيتعلق بكيفيه اللي غادي يكون عليها لي زيليمون داخل في لو طابلو او الاضافه او حذف لي لين او كولون. غادي نبداو بديسبوزيسيون. قبل جو في كولوري هاد جو في سوبريمي هادو. سي جو سوبريمي واحد المجموعه تاع لي لين او تاع لي كولون اش عندي هنايا كنلقى بلي ان عندي هنايا الفوق على اليسار عندي سوبريمي ومع سوبريمي كاين واحد لا بيتيت فلاش. سي جو كليك على سوبريمي اوتوماتيكمون كتظهر 1 2 3 4 اوبسيون. لوبسيون الاخرى هي لا بوسيبيليتي انني نسوبريمي لو طابلو كامل. لوبسيون الاولى هي انني نسوبريمي واحد لا سيلول. لوبسيون الثانيه انني نسوبريمي لي كولون. لوبسيون اللي باغي هي هاد الثالثه هادي انني نسوبريمي هادوك لي 3 لين. دونك جو كليك على هاد لوبسيون كنلقى بلي ان لي 3 لين ils ont été supprimés. كنلاحظ انني ملي كنمشي فوق لو طابلو لا فلاش كتغير كترجع السهم لتحت. صافي دير بلي ان كون جو كليك اون سول فوا تعطيني لا بوسيبيليتي انني نسيليكسيوني واحد لا كولون. سي جو كليك و جو مانتيان و جو مديبلاس j'ai la possibilité de sélectionner plusieurs colonnes. ملي كنمشي على اليسار كنحاول نعمل نفس الشيء
هنايا لا فلاش كتبدل الشكل ديالها ما كتبقاش اون نوار، كترجع اون فلاش عاديه لكن بالمقلوب. ملي كنقلب لا سيلول نقرب لا سيلول كنلقى بلي ان كتظهر لي اون بتيت فلاش. هاد لا بتيت فلاش كتعطيني لا بوسيبيليتي انني نسيليكسيوني غير اون سول سيلول. ملي كنمشي ما بين زوج نتاع الخانات كنلقى بلي ان لا فلاش ديالي تبدلت. هاد لا فلاش كتعطيني لا بوسيبيليتي انني نكبر في الحجم ماشي د الخانات، لا كولون كامله. ملي كنمشي لحد ما بين دو سيلول على لوريزونتال جو كليك كنلقى بلي ان جا اوسي لا بوسيبيليتي انني نكبر الخانه في الطول وفي العرض. هذه العرض ديال الخانه وهذا الطول ديال الخانه، باردون ماشي الطول ديال الخانه والعرض ديال الخانه، الطول ديال لا كولون كامله والطول د لا ليني كامله، العرض د لا لين كامله. كاين ان بتي بروبليم كيصرا سي جي لو كورسور نتاع لا سوري ديالي عامل بحال هكا اون بيتيت فلاش نوار و جو كليك الان اللي هو سيليكسيوني. كاينه تو سامبلومون هاد لا سيلول اللي انا فيها اللي هي سيليكسيوني. دابا الا مشيت هنايا على لوريزون على لا فيرتيكال و جو كليك و جو مانتيان و جو ديبلاس باش نغير العرض العرض، اش كيصرا كنلقى بلي ان فقط هاد الخانه هي اللي العرض ديالها تغير. وهذا سي نورمال لان سكي ايتي سيليكسيوني كانت سيليكسيوني غير اون سول سيلول، غير هاد لا سيلول هي اللي كانت سيليكسيوني. دونك لي زوبجي سيليكسيوني هما اللي كيوقع عليهم التغيير. سي جو سيليكسيون زوج نتاع الخانات و جيساي دو ريديمونسيوني اللي غادي تغيرو غير هاد زوج الخانات. نزولو لو طابلو كامل ديسبوزيسيون كنلقى في سوبريمي، كنلقى سوبريمي الطابلو. جيمري بيان انسيري ان اوتر نوفو طابلو. فوالا ملي كنبغي نضيف اون لين جي دو بوسيبيليتي. الا كنت بالكلافي بارفوا يسيفي انني الا كنت في هاد لا سيلول هادي جو مديبلاس افيك لا توش لا فلاش تاع الكلافي. ملي كنديبلاصا بلا توش تاع الفلاش تاع الكلافي لو كورسور ديالي ما كيبقاش هنا، كيخرج برا لو طابلو. اون فوا كيخرج برا تاع لو طابلو اش كيبقى لي انني نعمل اونطري على الكلافي. اون فوا كنعمل اونطري كيعطيني اون نوفيل لين جوست تحت هاد لا ليني هادي. دونك اسيون دو فوار لا فلاش جو في اونطري كيعطيني اون لين جديده. J'ai la possibilité عاودا si je veux insérer une ligne ou une colonne عندي الفوق هنايا. هادي si j'étais par exemple من هاد l'emplacement هذا و جو choisis هادي اون ليني كامله غادي تظهر، لكن غادي تنضاف فوقاش؟ غادي تنضاف فوق هاد الخانه هادي. سي جو شوازي هاد لوبسيون اون ليني كامله غادي تنضاف. فين غادي تنضاف؟ غادي تنضاف تحت هاد الخانه هادي. سي جو شوازي هاد لوبسيون هادي دونك سا سرا اون كولون اللي غادي تنضاف و غادي تنضاف ا غوش تاع هاد الخانه هادي. سي جو شوازي هادي اون كولون كامله غادي تنضاف ا دروات ديال هاديك الخانه. جي لا بوسيبيليتي الا كانوا عندي بليزيور سيلول سيليكسيوني انني نعمل fusionner les cellules. Fusionner les cellules, ça veut dire ان هاد les cellules كاملين كيرجعوا une cellule وحده، كنجمعهم في cellule وحده. Les 4 ils sont sélectionnés, je clique à la fusionner, je vois بلي ان هادي رجعت une seule cellule.
بالعكس كان كيمكن لي عاودا نعمل فراكسيوني لي سيلول. ملي كنجي كنعمل فراكسيوني لي سيلول كيطلب مني لو نومبر دو كولون لي باغي و لو نومبر دو لين لي باغي هاد لا سيلول تقسم عليها. دونك الا بغيت هاد لا سيلول تقسم على 3 في 3 غادي نعمل فراكسيوني جو في 3 sur 3 3 sur 3 ça ne marche pas. علاش 3 sur 3 ne marche pas؟ لان كيجي هنايا كيشوف كيقول لك لو نومبر دو لين اللي عنده هو هنايا عنده 1 2. دونك الا غادي يزيد اون لين بيناتهم هنايا عنده مشكل اش يزيد اون لين او لا. نورمالمون كان حقتهم يعطيونا لا بوسيبيليتي اننا نضيفو اون لين، لكن هنايا هما عاملين اون ريستريكسيون. كيف ما عطينا النومبر اننا نهرسو لو نومبر دو كولون شحال ما بغينا، كان من حقهم خصهم انهم يعطيونا حتى لا بوسيبيليتي اننا نضيفو دي لين شحال ما بغينا، لكن ils ont fait cette restriction ما عندنا ما نعملو. دونك جو بو فير اوكي جي 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 et j'ai 2 lignes. Je peux fusionner les cellules, je peux fractionner les cellules en 2 2. Ok, maintenant le tableau de l'IRJA qui fait manquer. Je peux écrire quelque chose en arrière, par exemple 1 2 3 2 3 4 5 A B C D. كون جو فوا هنايا الكتبه في لي لين في لي سيلول ديالي فين التموضع ديالها، كنلقى بلي ان الكتبه ديالي فين جات الفوق على الشمال. الوغ في الخانه عندي عده اماكن، عندي هنايا عندي هنايا عندي هنا عندي عدة أماكن. ملي كنبغي أنني نحطها في شي مكان من هاد الأماكن كنمشي اش نعمل، كنمشي كنشوف في ديسبوزيسيون كنلقى بلي أنه كيعطيني لالينيومون. في لالينيومون كنلقى أنه كيعطيني لا بوسيبيليتي أنني نحطها في أي مكان من هاد الأماكن التسعود. البوطون اللي هو شاعل هو هذا اللي راه عاملينو بالزرق. دونك الا بغيت ان هاد لو تكست يجي في وسط الخانه بالضبط، ما عليا غير انني جو كليك على هاد لو بوطون اللي هو في الوسط، اي اوتوماتيكمون لو نومبر ديالي او لو تكست ديالي كيمشي في المكان المحدد من هاد لالينيومون اللي عندنا هنايا. جو بو سيليكسيوني لا لين كامله et je peux lui appliquer les modifications. Je peux faire ça aussi pour les colonnes. Voilà. المشكل تاع هاد لو طابلو اللي عندي هنايا كنجي كنشوف بلي ان لي كولون ديالي ماشي مقادين في العرض ديالهم. كان يمكن يكون حتى باردون هنايا في الطول ماشي مقادين. دونك باش نقاد ان طابلو او اون بارتي تاع ان طابلو نقاد لهم لي ديمونسيون ديالها، باغ اكزومبل جو في انسير اون اوتر ادروات هنايا باش نقاد هاد الثلاثه هادو نعطيهم لا ميم ديمونسيون كو سو سوا اون هوتور ولا اون لارجور. اون فوا جو لي سيليكسيون اش كنلقى بلي انا عندي جوست في ديسبوزيسيون كنلقى عندي انني هنايا جي لا بوسيبيليتي انني نتحكم في لا طاي تاع لي سيلول. كنلقى هنايا بوسيبيليتي انني نعطي ان نومبر كنحددو في هاد الخانه هادي، او حتى هذا اللي هنايا ادوات سي ان بتي بوطون اللي كيقول لي انني بغيت لي لين ديالي كيكونوا متساويين في لي ديمونسيون ديالهم. انا ما بغيتش لي لين، بغيت انني
لي كولون يكونوا متساويين في لي ديمونسيون ديالهم. دونك ما عليا غير انني نختار هذه اللي هي لتحت. جو كليك على هاد لو بوطون هذا اي هوب كنلقى بلي ان هاد لي 3 كولون اللي هما على اليمين ils ont les mêmes dimensions. الا بغيت نعمل نفس الشيء pour les lignes il suffit انني نختار هاد le bouton هذاك je clique عليه donc il va distribuer également les lignes ديالي. في l'option création كيعطيني la possibilité انني نختار un tableau qui est prédéfini donc كيعطيني déjà préformaté او اذا بغيت انايا نضيف نعمل تغييرات على لو طابلو كنلقى بلي انه كيعطيني هنايا في التراساج تاع لي بوردور كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نديسيني لي بوردور ديالي بيدي. دونك كنلقى زوج تاع لي بوطون ديسيني ان طابلو في وسط ليكون كاين واحد البتي كريون سا دير عندي ان كريون افيك لوكيل جو ديسيني وعندي جوست ا دروات ديالو عندي اون غوم اللي كتعطيني لا بوسيبيليتي انني نمسح des lignes ou des colonnes. Donc je vais essayer en premier la gomme. Quand je clique à la gomme, le curseur diali qui est une gomme. Ou quand je clique à la gomme une autre fois, le curseur diali qui est عادي. Quand je clique à le crayon, le curseur diali qui est un crayon. باش نتخلص منه il suffit انني نطفي هذا le bouton هذا. Donc si on essaie avec la gomme كنمشي sur une bordure, quand je clique كنلقى بلي انني j'ai la possibilité انني نمسح la bordure ديالي. كنكلي نمسح واحد المجموعه نتاع لي bordures. comment faire il suffit انني je clique ou je maintiens ou je me déplace. كنلقى بلي ان لي bordures اللي كيرجعوا بالاحمر كاملين غادي يتمسحوا. كنكلي نمشي من هذه الجهه و maintenant je peux supprimer هاد لي bordures اللي هما juxtaposés. pour dessiner غادي نزول لا غوم و جو برون لو كريون. المشكل اللي عندي وشنو هو لا كولور تاع لو تري اللي غادي يكون وشنو هي لابيسور ديالو كيفاش غادي يكون هذا الخط. كنلقى هنايا جوست ا غوش كنلقى كيعطيني هاد لي زانفورماسيون. هذه هي لو تيب تاع الخط، هذه لابيسور ديالو وهذه لا كولور ديال الخط اللي غادي نرسم به. لو تيب ديال الخط ديالي راه عندي هنايا كونتيني. كنكلي ناخذ واحد الخط اللي هو شويه غليظ نعطيه اون كولور ديفيرونت باش يبان لنا الفرق. دابا الكريون ديالي لا كولور ديالو ها هي، الغولد ديالو ها هو ولو تيب ديالو ها هو. كون جو كليك pour dessiner je clique je maintiens le bouton تاع لا سوري pressé et puis je me déplace. كنلقى بلي انني كنكلي نعمل دي تري. هاد لي تري كنكلي نعملهم على فيرتيكال كيف ما انني يمكن لي نعملهم على هوريزونتال كيف ما يمكن لي انني نمشي اون دياغونال. خصني نحتاط انني ما كنعملش بحال هكا، لان الا عملت بحال هكا صافي دير بلي انني maintenant je suis en train de dessiner un tableau في وسط un autre tableau. دونك هاد لو طابلو هذا اللي راه عندي هنايا بالاحمر سي ان طابلو لكن متواجد فين في وسط هاد لو طابلو اللي هو بالكحل. دونك جو في سوبريمي هاد لو كريون بور vous montrer ça. كون جو كليك على الانتيريور تاع هاد لو طابلو اللي بالكحل كنلقى بلي عطاني هنايا الفوق والتحت عطاني هاد لي انفورماسيون بلي انني نكبر او نصغر او نحرك لو طابلو. ملي كنمشي في وسط هاد لو دوزيام كنلقى بلي انه كيعطيني تقريبا نفس الشيء، لكن هذه خاصه باش خاصه بهاد لو طابلو اللي هو على الانتيريور ديال لو طابلو الكبير ديالنا. دونك il faut faire attention, soit on veut dessiner un tableau في un tableau, soit on veut dessiner un seul tableau. Donc je supprime le tableau اللي عندي في الوسط كنمشي نرجع للكرياسيون. Je peux changer le type de trait اللي عندي. Donc le type de trait اللي عندي دابا هو هذا. Et hop, je dois changer la couleur. Normalement la couleur ça كانت تقدر تبقى هي حمراء، لكن هذا ستان بوغ عندنا في هذا الاوفيس اللي راه عندي هنايا. C'est une erreur في البروغرام. Donc je refais les choses ou les choses كيرجعوا على نورمال. بعض الأحيان كنبغي نطبق هاد التغييرات على لو طابلو كامل،
ماشي على اون بورسيون، لان كان يمكن يكون عندي ان طابلو كبير، وباش كنعمل هاد المسائل على شاك لين وشاك كولون غادي ياخد لي الوقت. اش عاملين هنايا؟ عاملين هنايا على اليسار لا بوسيبيليتي انني نختار هاد لي موديفيكاسيون اللي راني عاملهم هنايا على من غادي يتابليكاو. يسيفي انني كنكليكي على هاد لو بوطون وهما كيتابليكاو. دونك سي جو في لو شونجمون باغ اكزومبل لو تري ديالي كنرجعو دوبل تري، لا كولور ديالي كنرجعها اون روج. دابا هادي وهادي رجعت اون روج، لو تري ديالي دو تراساج ديالي غادي يكون اون روج. دابا اش خصني نعمل؟ جو دوا sélectionner le tableau. Pour sélectionner le tableau, on a une autre possibilité. On a sur les flèches à dos. Je clique une seule fois. On a le tableau de l'ICAM. Je sélectionne. Mais quand je clique sur le bouton, il dit les modifications. Il a appliquées. Il a appliqué toutes les bordures. Il a appliqué les bordures internes. Il a appliqué les bordures extérieures. J'ai d'autres possibilités, d'autres choix avec maintenant. Donc essayons d'appliquer les modifications après sélection dans le tableau. Elle a les bordures كاملين. Donc ملي كنقولوا appliquer les bordures كاملين لأن le tableau ديالي كامل تغير. وإلا بغيت نابليكي غير l'extérieur, voyons voir, je vais donner une autre couleur, par exemple le bleu. Je vais donner un autre type de trait. 3 traits. Je veux appliquer هذا على غير الاكستيريور. غادي نمشي بوردور اكستيريور اوب، كنلقى بلي ان التغيير وقع غير على لي بوردور اكستيريور. وإلا بغيت التغيير وقع غير على لي بوردور انتيريور، par exemple voyons voir, je vais faire choisir les pointillés, choisir une couleur. La couleur ديالي هنايا elle est appliquée. Je sélectionne le tableau ديالي كامل. Une fois le tableau ديالي كامل sélectionné, خصني نقول له appliquer هاد لي موديفيكاسيون ماشي على toutes les bordures، على لي بوردور انتر. كنلقى بلي ان لي بوردور اللي داخل في لو طابلو هما اللي تغيروا. بعض الاحيان كنبغي ان يكون عندي ان طابلو لكن لي بوردور ما يكونش باغي انني نشوفهم. جو بو سيليكسيوني لو طابلو ديالي وفي كرياسيون كنكلي نقول له انني يعمل لي اوكان بوردور. كنلقى بلي ان لو طابلو عندي ها هو موجود، ولكن لي لين و لي كولون ما كيظهروش ملي كنعملو اون امبريسيون. كنكلي نكري ان نوفو طابلو هنايا. voyons voir, je vais déplacer le tableau là. J'aimerais bien créer un nouveau tableau. Insertion, tableau. Le nouveau tableau, je vais نعطيه la bordure. Je vais le sélectionner كنزول له les bordures. المشكل اللي كيبقى لي هنايا بلي عندي ان طابلو هنايا لكن ما كنشوفوش. دونك كنكلي نطلب من الوورد انه يظهروا لي، واخا ان لي بوردور ديالو ما كاينينش، كيظهروا لي اون بوينتي باش نعرف فين هما لي لين وفين هما لي كولون. دونك كنكلي نمشي فين؟ كنمشي في ديسبوزيسيون. اش كنلقى عندي هنايا؟ كاين افيشي لو كادرياج. ملي كنكليك على افيشي الكادرياج اش غادي يعمل لي؟ هو غادي يظهر لي لو كادرياج تاع لي طابلو كاملين ديالي. دونك هذا الكادرياج ما غاديش يخرج على لامبريمونت، لكن كيقول لي الوورد بلي ان هنايا عندي ان طابلو اللي فيه 1 2 3 تاع لي كولون، 1 2 3 4 تاع لي لين. الا ما بغيتش هاد لي كادرياج يظهروا يسيفي انني كنكليك عليه، وهذاك لو بوطون تاع افيشي لي كادرياج اللي مشاو يسيفي انني كنطفيه، كنلقى بلي ان لو كادرياج ما كيبقاش كيظهر. دونك كليك على الطابلو ديسبوزيسيون افيشي الكادرياج ديالنا. ايوا نشوفوا هاد لو طابلو هذا اللي عندي هنايا. في هاد لو بيتي طابلو عندي ان بيتي بروبليم. لو بروبليم اللي كاين هو ان لو تكست ديالي جاي لاصق تقريبا مع الخط ديال لو طابلو. جيمري بيان انني هاد لو تكست ديالي ندفعو شي شويه. كون جو كليك على الانتيريور نتاع لو طابلو في ديسبوزيسيون كاين عندي هنايا لا مارج تاع لي سيلول. في لا مارج تاع لي سيلول كاين نحدد انني ندفع او نقرب لو تكست ديالي من لو بوردور تاع لا سيلول. كون جو كليك على لا مارج تاع لا سيلول اش قال لي هنايا؟ قال لي بلي ان اون مارج هوت كاين 0، مارج با كاين 0، لا مارج كوش اللي عندي هنايا 0. عليها نلقى بلي ان هنايا لو تكست ديالي لاصق على مع لا بوردور غوش تاع لا سيلول. يسيفي انني نضيف شي شويه في لا مارج غوش، كنلقى بلي ان لو تكست ديالي كامل في لو طابلو
كي لا مارج ديالو دخل. وهاد الاحيان كيكون عندي ان طابلو عامل بحال هكا، عندي ان طابلو في لو طابلو اللي عندي كيكون كيكون عندي واحد لونطيت هنايا. نخلي نعملها اون روج باش تدخل لنا تما كاين، نكبروها شي شويه. هاد لونطيت اللي عندي هنايا بغيتها تظهر بغيتها تظهر حتى في لي زوطخ باج كوم اون تيت. دونك في عوض انني لو طابلو ديالي نهرسه وكنبقى كنعاود لونطيت في كل باج جديده، في الوورد 2007 عطاوني لا بوسيبيليتي انني نقول له بان هاد لونطيت اللي عندي هنايا، هاد لا لين الاولى اللي عندي هنايا كياخدها كوم اون تيت في لي طابلو كاملين، وكيبقى في شاك طابلو كيعاودها بلا ما نضل انايا نكوبي كولي ونقسم لو طابلو ديالي. دونك اش كنعمل؟ عندي في ديسبوزيسيون كنلقى واحد لوبسيون اللي هي هنايا ريبيتي لي ليني دون تيت. هاد لوبسيون هنايا راها مطفيه عندي، يسيفي انني كنعمل لها الومي. كنلقى بلي في لو طابلو ديالي في لي لين كامله، في لي باج كاملين تنضافت واحد في لا لين الاولى تنضافت اون لين دون تيت. من هاد لا بوسيبيليتي كنكون ربحت شويه الوقت. دونك غادي نوقفوا لي طابلو في هاد لو بوين.